طيبين أهلنا السمحين أهلنا الزينين، وطن ذكران ومالي حشاه بالعزة، ومتوشح شرافات النصر آيات مرصع بالفخار والعزم، جرتق بيرض السمحات ومتهندم سماحة الماضي سربادوب، ومتلفح كرام تمجاد وعمة وتوب، ومتحزم خلاصة الدعوة والصلوات، وطن بتبرك الدعوات. أهلنا الطيبين أهلنا السمحين أهلنا الزينين، تاني جيناكم وحلقة جديدة من أنفاس البوادي، جرار قتنم وفطاح للدوبيت، مبدعين غنائين متميزين موسيقيين معانا، أبقوا قراب وأبقوا كتار لأنه الجاي أحلى بيكم أجمل. معانا شاعر متميز إعلامي مفوه، أبو بكر ود الترابي، حبابك. مرحب بك أخوي الوسيلة، ومرحب بكل مشاهدي فضائية تلفزيون الخرطوم وبرنامج أنفاس البوادي، وتحية لضيوفك الكرام. وعليه وتر الحنين دوزنت لحن شواقي، ومن جمر الفراق سالم دموع عمياقي، أيا قلبي الصبر كان ليك عمرا باقي تضحك وتنبسط، والحي مصير ويلاقي تضحك وتنبسط، والحي مصير ويلاقي. نعم يا أخي، نحن بنحييك تحية كبيرة جدا، وأنت رجل بقامة المستحيل، رجل بألفي، رجل كمان معانا شاعر مميز جدا، مصطفى ود المصطفى العرمابي، الاسم صح؟ صحيح. حبابك، حبابك مليون، وحباب المشاهد الكريم، ورمضان كريم على كل الشعب السوداني. السودان وطن العز والغيم الأصيلة، من الفونج علوة والممالك النبيلة، بعانخ والمهد غامات صعب تحصيل، أمنا عزة وكيف أمنا بنكوس بديلة، الشرق ثقرنا الباسم مواني وجمال، كسل توتيل عظمة الجبال، قضارف الخير فيها المطر، هطال الجزيرة ثقافة وفن كاسيها الجمال، شمال الخير نخيل بتشابة بيطول وبرمي الصبيط، والبلح البصب معسوله، نهر النيل بسالة فيها شن بتقول، نيلا فيها لا بنقاس ولا بنعبر طوله، النيل الأبيض بياض بيحكي ولاية، بلاد ناسا سمحين خلق وعلى السجايا، جمال النيل الأبيض في حكاية، بلاد ناسا يتبوا عليه ضيف ويهرعوا حفايا، كردفان الغرة تبلدية ريد وحنان، سحنات مختلفة عايشين سلام وأمان، تقابة ذكر ونار موقدة للقرآن، لوحة جميلة بتقول يا هدى السودان، دارفور أبشر والله دارفور، فراسة وقلوبهم مولعة نار، بيوتهم فاتحة للضيفان والضرع مدرار، اشهد التاريخ وكابر الأحبار، منو اللي بكس الكعبة غير علي دينار، تجي الخرطوم سودان مسقر تجسيد الهويات، أدروب مع الغرباوي تمازج ثقافات، كرن النوبة في مدرمان أعظم حضارات، والمهدية في كرري أجل البطولات، يا هدى السودان البفخر به يوت دوام، لا بنهزم حاشة ولا في يوم بنضام، تعالنا وانت نرمي ليه قدام، نتكاتف على الخير ونواصل الأرحام، نتكاتف على الخير ونواصل الأرحام. يا سلام عليك مصطفى ود المصطفى، ويا بلد السماحة وقبلة اللوطان، معطر سيرتك المبروكة كل مكان، كرم وخلاق سماحة وعزة واستحسان، أكيد خلاق مكوك مجمعهم السودان. يا أخي التحية ليك والتحية لكل سوداني وين ما كان وين ما حل بهم المكان، شرق وغرب شمال وجنوب ووسط، بنحييك تحية كبيرة. معانا فنان متميز جدا، غناي صوته طروب، الخير البدوي ود الفعج، حبابك آلاف. حبابك والله آلاف، حبابك لا من الحبابك والله، حبابك والله. مرحب بالشعراء الكرام، مرحب بالمشاهد الكريم، وبنقول للشعب السوداني ان شاء الله تصوم وتفطر على خير. يا اخي ربنا يخليك ويعليك ويزيدك بسطه، ونحن بنحييك تحيه. تسلم والله اخونا الوسيله كبيره، وبنحيي زول جميل جدا طلته علينا بتسكر وتفرح وتنعش الروح مرتين، محمد احمد حبشي، حبابك بقدري عطائك وقدري جمالك. اهلا الطيبين اهلا السمحين اهلا الزينين، نحن معاكم بدايه ونهايه ووسط، كونوا وابقوا زي ما انتوا عايزين، بس خليكم قراب وابقوا كتار لانه الجاي اجمل. ودا ترابي، مرحبا بكم، حبابك يا عز، حبابك والله قدر ما تشكر. الله يخليك يا اخي، رمضان كريم، الله اكرم، والناس جايه من حرايه، نعم، ومن تفاصيل بتاع السخانه اليوم، وفي العطشان، نعم، وفي المنهك، وفي التعبان، نعم، وفي في الزول نايم في مكيفه كمان، اي وصاياك وحاجاتك
بترسلي عين الدين حكمه كذا والدنيا جميل. رمضان وربنا يتقبل يا ربنا يتقبل الصيام منكم صالح الاعمال. سمح الكلام اها الايام تدرس والبشر طلاب كل الناس عموم لابد يقروا كتابه أه. الارزاق مقسمه دايره بس اسبابها حق الناس حرام تبليه وما تتشابه بالحيل والزول اللي بريدك ريده أه. ورد كلامه ما دام مصطفيك احترم وعلي مقامه نعم أدل ما بيك كسيبه ودك وانسى نظامه وحذر منه ما تبقى الهدف لسلامه ابشر بالخير ابشر قوي وليه والديه كبير أه. باكر جناك يبرك ابشر يمين وابليس اللعين بيسحره اوعى يغرك أه. اخت الموبقات للنار عديل بتجرك اعمل خير تجد عقباه وديمة تسرك يا سلام عليك يا وخليك محترم واحفظ تملي مقامك أه. ونفسك حاصرة وشدد عليها لجامك اي الدرب العديل خليه ديمة امامك اوعى تغرك الاحلام قليل ايامك يا سلام يا اخي وما تسرف كثير كان في كلامك واكلك قبال أه. ما تقول حكم لسانك عقلك يا سلام ما تغتر بالمظهر وناقد شكلك الناس الزمان عرفوا الحقايق قبلك أه. شرع الله القويم خليه يبقى دليلك نعم واظف فيه بالليل والنهار ومقيلك أه. ما تمتن للناس ان عملت جميلك افعل ما تشاء باكر بتلقى خليلك افعل ما تشاء يا سلام باكر عليك بكر والدكتورابي الكلام المطلوب والكلام المنشود والكلام السمح الكلام الزين الكلام المليان اهل الطيبين اهل السمحين اهل الزينين نحن معاكم وبيكم انتوا فرحنا وانتوا وجهتنا الخير حباب العز حباب والله حباب ابشر بالخير والله ابشر والله تبشر الخير قبيل يا جماعه انا كنت بتكلم معاه في الهواء وكان يا الخير يا اخي تسريع لنا احنا مستعجلين لا يا اخي عليك خلينا نتناغم مع ابشر والله ان شاء الله تناغمت مع زول اخوك لا لا متناغمين تب والله لا لا والله ده كلام السمع يا اخي داير انك فكان في هارمونيك بيناتكم وفي تناغم تناغمتوا لا تناغمنا واتأغلم وقال ده واتأغلم يا اخي نعم نحييك تحيه كبيره نسمع منك شنو يا وسيله تسمع يا قمريه كيف اخباره طول يا مني يا سلام كلمات اخونا عوض محمد الحسن والحاني الحانك انت يعني. طيب نسمع يا قمريه كيف اخباره وليه التحيه طبعا اخونا عوض محمد الحسن يا سلام نحييه تحيه كبيره
قلبي بيها وصافو غزاني بيها اردافو غزاني بيها اردافو عزم قلبي في نظراته البدوي على هذا الجمال. ويا قمرية كيف أخبارك وكيفين حالك يا سلام وكيفين عقبك أبنية وجميع زمالك الوطاني الدرفون نار ملالك. عندي سؤال صريح سيدنا يوسف خالد. أبشر الله يا سلام أبشر بالخير أبشر يا أخي. تحيات زكيات أبو بكر الترابي. يمكن القميرية والتسفار والترحال والمراسيل وأيوة زمان والحمام الزاجل حتى زمان كان الرسائل القميرية والحاجات دي بتمثل لأبو بكر الترابي حاجات كثيرة جدا. والله شوف يا وسيلة أنا في حاجات في الدوبيت ده أها زي ما بقولوا بتجيب آخر مرة واحدة. القمرية النسام الليل شفت ذيل؟ هاي الحاجات اللي عندها علاقة بالأشواق. أيوة نعم نعم. فقبل ما أقول وصايا القمري بحيي الأستاذ يوسف البنا. يا سلام الفطحل. نعم الأستاذ الكبير العملاق يوسف البنا. نعم تحية كبيرة والله. نمته المعروفة ايوه وغناه القمرية. ايوه نعم القمرية يا القمرية نغمات الغرام زي دي نسوي ندوق نماتك عقب يا سلام ودينا يا اخي. فمنها جات وصايا القمري. القمرية مشت وجابت الرسالة. في يعني انت عندك رسالة وعندك ردها. الرسالة مشت وجات راجعة ثاني القمرية ان شاء الله بالخير بس اكيد طبعا. طيب نشوف الرسالة فنسمع وصايا القمري. طيب ويا القمري اللي بتزجع في الغصون وتغني قول للجدي انا سمعت الغرام ها
هبني قول لها الفراق نيران وزات اصلني، قول لها العشوق راجيك عليه وتحني. يا سلام. قول لها السلام يا غاليه كيفين حالك؟ وقول لها النويح طال ليل ومظلم حالك. قول لها العلي اريته كان يا وحالك، قول لها الحنين في حلك اوطر حالك. وقول لها الصبر قا اسي ومريره سعايته، قول لها الحزن بعدك رفع لي رايته. قول لها ارتويت من ضنبعادك غايته، قول لها الوصال دارك تحصلي غايته. وقول لها اشتهيت تلك السنين العدن. وقول لها الهموم بعدك ولا بنعدن. يا سلام. قول لها الايام طال دهور تمدن، وقول لها الدموع والني جزرا ومدن. وقول لها التحف تجمر عذابي وساده، قول لها الملون دونك اصبح ساده. قول لها العوادل قالوا فينا حساده، قول لها ارتشفت المر حنضل يا سلام وساده. وقول لها انتحل جسمي وصبحت عليل، وقول لها النسيم تالاك جاني عليل. قول لها اتخذت هواك لي دليل، وقول لها احترامك عندي غالي جليل. قول لها انتظاري لقاك طول ماله، وقول لها الشجم بهدلني بأفعاله. قول لها العشم في الفرحة زايد فاله، قول لها اللي بيصبر بكرة بيلقى مناله. قول لها اللي بيصبر بكرة بيلقى مناله، قول لها اللي بيصبر بكرة بيلقى مناله. هي ردت؟ هي ردت. طيب نشوف ردها هي قالت. الرد لأنه جديد انت ما بخرة عادي ما مش شايفين بخرة مكشوفة. لا بخرة مكشوفة يا جماعة هذه. طيب جاني القمري من الجدية جاب لي مقالة قالت ليه وصل لعشوقي رسالة. جميل. قول له البعاد مر حال تصب حد حالة، قول له الدروب اتقطعت أوصالة. قول له الفؤاد برسل معاه سلامي. وقول له المداد ما بيوفي حالي كلامي. يا سلام. قول له العوازل زادوا لي آلامي، قول له الوعود وياك فارس أحلامي. قول له الحنين فاضي خلاص يا غالي، وقول له السهاد بهدل علي حوالي. قول له الحناضل قطعت أوصالي، قول له العهود ووعاك تصبح سالي. قول له العمر بعدك قضيته أنين، وقول له الحزن في قلبي أضحى دفين. طمنتك والله. قول له الصبر لوليته شوق وحنين، وقول له الأسف جوايا سيفه سنين. يا سلام. قول له الشجم في قلبي شب حريقه. وقول له الفراق والله قاسي طريقه. قول له البنش في دربه بيبقى غريقه، قول له النويح بالليل بنشف ريقه. وقول له اشتهيت لغانا داك يا حليله. وقول له العذاب فضي نيله وسيله. قول له القلب والهان وفاقد شليله، قول له الزمن طالبي نهاره وليله. الله يوسيله حتىك ما عزلت. وقول له انتحلت خلاص صبحت عليله، قول له الايام من دون وصاله قليله. بس ما لاقي قمريه بس. قول له النسايم منه جاتني عليله، قول له انكسرت ريحتي بعد وزليله. ابشر بالخير. ابشر والله. قول له البعد لابد يصبح ما في. وقول له الحزن لابد يصبح خافي. قول له الفرح لابد يصبح كافي. قول له العمر لابد يصبح صافي. قول له اكتبيت دي فرقتك حراقه. وقول له النويح جوايا سكت سواقه. قول له الصبر في دنيا كم فراقه، قول له كان حييت لابد يوم نتلاقى. قول له كان حييت يا سلام لابد يوم نتلاقى. قول له كان حييت لابد يوم يا اخي والله انت قلت زي ما قال ابراهيم قال ابراهيم ابو نجوى نعم نحب نحييه تحيه كبيره. قال يا وسيله وين اهل الحبي بدلوا؟ هل في دارهم الحين ولا عقبان شلوا؟ في عنق ولود الذهب شابلوا، ناش القلب بيسهم المسم نابلوا. شالوا وخطوا وفي ظهر العناق في ظهر العشانيق حلوا، شلوا افكاري للقلب المصحصح حلوا. البطران في خيره من جدع في دلوا، تلقى الليله ما يرود والجرح ناقه جلوا. الله يكرم يا اخي ليك التحيات الزكيات والله العظيم. عبد المصطفى حبابك يا اخي حرك الحاجات دي ثاني من جديد. بعيدة مني وفي دواخل قريبة، بعدك نار وزاد المصيبة مصيبة. كل ما رصح روفي عشانك عجيبة، بلقاك فوق حد العجابة عجيبة. عالي غوام القدم مدبور، ديس الليل وش النور، تابر عود وحشاو منجور، قسم بالله أحلى من الحور. الله اداك من الريم موايقه وهافه، واداك من الفلو محاسنه وتقول أردافه. وحات في مكليه الخلايق، طافوا معاك الريت سعادة ومع غيرك بعافو. واحدة يكتو قلبي اصطفاك ورادك، بتحمل نيران جهنم إلا ما بحمل بعادك. الله اداك جمال يوسف أضعاف وزادك، والله خلقني لعبات ثم إسعادك. يا جدي الهويد من الخلايق نافر، بدور لي ما كنت مني بعيد إيده طافر. وحات الأنزل تبارك وصورة غافر، أي زول ببعدني منك بحس أبو كافر. محبوبتي بشاشة وحن وجهي صبوح، ويا مريود شخص بيك صبح مفضوح. يا محبوبة حبك باني جوايا مدن وصروح، يا محبوبة اسمك في سكرات الموت برد الروح
وين زي مريوت الما في مسيلة هي الحرق الحشا ونازع عم ودفع غرام التيلة هي كان اشتهت البلح ينعوج الجزع والصبيت يدني له هي مشت الحكيم يتقنت ويبقوا هل بشكيلة المريود اللي ريت تفاردة شراعة دستور السودان مواد لها مصاعة ها خلت قلبي ينتح تقول سمع عقرب اللتاعة تقدر في الخرطوم ونوره باقي رفاعة تقدر في الخرطوم ونوره باقي رفاعة النبذة جاكم يا الغير الله يمتوبك وصلكم ولا ما وصلكم لا بتكون شايفين نبوه رسايم لا نور عديل لو لنزل الخير ده شابوه جابوا نور عديل النصيحة يا الغير والله نور ما معقوف طب والله العظيم نور عديل والله يا أخي مرحب بكم والله العظيم نحن سعيدين بكم أهلنا طيبين أهلنا السمحين أهلنا زينين نحن لسه معاكم وجايينكم بالجديد وبالجميل والأجمل الخير جدا أبشر نسمع شنو تسمع الجوق الجوق كلمات عوض محمد الحسن والحاني الجوق انت من قمري لجوق والله كله جوق بس جوق وقمري كله والله طيب الجوق كلمات منو؟ كلمات عوض محمد الحسن والحاني الحانك انت وليه والتحية والله شكلها كل حاجاتك الحانك براك الراغية يا خد الملحين دي معك حبة يا أخي والله غايته والله غالب كله قادرين عليه والله طيب نسمع إن شاء الله يلا يا حبشي شوق
ابشر يا سلام عليك يا اخي الجوج. ابشر والله الجوج، وجيت البنك وبانت لي سماحه وذوق، وطفر قلبي مين شافها انحقن بالشوق، فيها كزيمه النافره وعيون مطوق وفمها نيله المزن الطعم في الذوق. يا اخي ليك التحيات الزكيات، ولك الحب والموده والتقدير. انت زول غناي، تسلم والله يا اخي. شكرا شكرا يا محمد احمد حبشي يا اخي، استاذ الوسيله يا اخي. انا حبشي ده في حياه مع... يا حبشي يا تعلمني النصيبه دي يا والله يا اجي شفتها نجك معاك في الموضوع ده. هاي ما في كلام قبل يا اخي، امتحان امتحان صعب خلاص قفل بتاعك، قال لي والله تفتحوا الله يشيلوا معاك الله يكرمك. شكرا يا حبشي يا اخي. ابو بكر الترابي الاعلام، انت يمكن زول الان اذاعي في احدى الاذاعات، وعندك برنامج ثابت. نعم. الشعر بيخدم الحاجات دي طبعا. بالتاكيد. اي بالتاكيد. تجاربك اللي فاتت قبل الاعلام مراحلك. وسيله، نحن طبعا المشاهد الكريم ما المعلومه الجديده اللي ما عارفها، نحن تقابلنا وسيله في يا اخي ما تفجر الحاجات دي في نجوم الغد 2006 انت زول صغير يعني انا كبير. تقابلنا في نجوم الغد 2006 صحيح، كانت اول تجربه. نعم. يمكن منها وانطلقنا على فعلا الجمهور، والواحد ثبت نفسه في مجال الشعر. اي نعم الحمد لله. الحمد لله. فمنها ولا اتوالت الاطلالات على الوسائط المختلفه يعني. نعم جميل. فاخر تجربه كانت برنامج رحله حروف في الاذاعه الرياضيه. نعم. كان قدمته سنه 2013 تقريبا. نعم. وان شاء الله في يعني حيكون متوالي البرنامج. جميل. فدي كانت تجربة جميلة جدا من شعراء السودان الشباب، مجموعة من الشباب. نحييك الله يكرمك. ما دارين نذكر الأسامي على سنة ما ننسى زول يعني. نعم نعم نعم. فبحييهم كلهم من هنا. فكانت تجربة جميلة جدا، وحاليا كل ما يكون مثلا موسم الأعياد صحيح بنتقي من الشباب، من التجارب الشعرية والتجارب الإعلامية والمجالات المختلفة يعني. الشاعر وكذا. يا أبو بكر الترابي، أنت ما زول بتكتب دوبيت زمان، انت زول بتاع شعر مفعل، شعر الشعر العام. ايوه اللغه العربيه وكذا. اي 200 بديت تكتب الدوبيت وانتقلت للدوبيت بطريقه صريحه كذا يعني. والله يا وسيله شوف، نحن كنت شغال في مطبعه في احدى المطابع، ومعانا واحد مهندس الله يطراه بالخير، مهندس ميكانيكي. زول مرهف جدا اسمه عبد الحفيظ، بنحييه يا اخي تحيه كبيره. له التحيه ان شاء الله يكون بيسمعنا يعني وبشاهدنا. فيوم بنتراسل العادي قبل الواتساب والسوشيال ميديا رسائل عاديه. فيوم رسل لي رساله قال لي فيها زي جدي الغزال، كحلات عيونه وزينه وان قامت مشت تقضي المثل بالزينه. أه. السبب الجبال خلاها تبكي حزينه، قالت لي بخاف عن الحسود تازينه. والله استفزاك يا اخي. يلا استفزاني، وانا الدوبيت صراحه نهائي في قاموسي ما في. ما كتبته قبل كده. يومين ثلاثه بزارر في نزول ده يا زول رسالتي، رد لي الرساله كويس. فقمت يوم ذاك بعدها بكم يوم رسلت له، قلت الا جاريه طيب. نعم. فقمت رسلت له زي الزعفران الريحه جات فواحه. شوف قدلت فريع البان حمتني الراحه. يا سلام. سبب الجبال خلاها زايده جراحه، بارق نور بسيمه ولحظه الجراحه. جميل يا اخي جميل والله. اها منها وقال لي يا زلمه وانطلقت الدوبيت يعني بقت الحكمه والدوبيت والحمد لله. الله يخليك نحييك والله تحيه كبيره. الله يكرمك. دارين نسمع منك حاجه مختلفه. طيب بما انه الغزل واخونا الخير عبد الفعيد أه. زول بكاي جدا، جوج جوج سوى الجوج عديل يعني. فنديك في الغزل. طيب وندي السادة المشاهدين الغزل. والله اول نص برضه كتبته في الدوبيت عموما يعني. طيب. الناير الصبوح الليله اسمه الحسن الرزين. أه. الحسن الرزين. الناير الصبوح الليله جات حلتنا ليها زمن بعيد من ما مشت خلتنا، من شفناها طبنا شفينا من علتنا، عمان الفرح والبشرى جات طلتنا. زي الزعفران الريحه جات فواحه، شوف قدلت فريع البان حمتني الراحه. هذا السبب الجبال خلاها زايده جراحه، بارق نور بسيمه ولحظه الجراحه. يا سلام. بارق نور بسيمه ولحظه الجراحه، ومهما قلت ادور احكي واجيب اوصافه حيرت الحروف، واحتار كمان وصافه عفه وذوق ورقه واحتشام ولطافه، والعين يا لطيف من نظرته وصافه. يا سلام يا لطيف. وليه طبع الكرام مولاي جل هداها، عظم شانه من دون الحسان هداها، ادبا جم وخف الدم معاه نباها، ضاحكه بشوشه حسن الطلع عليها براها. يا سلام يا اخي يا وما سلام. بس لاها قلبي تملي يوط طاريها وين ما تمشي،
حب الناس زوان باريها قمر السبعتين في حسن ما بجاريها سبحان الإله رب العباد باريها حسنها بادي لكل الخلايق وظاهر ونور إلالي يبرق لي عيوننا يجاهر هذا السبب اللي بيخلي عشوق ليل ومساهر جديا في الغرام والحب محنك وماهر زي الريلة نافرة ديما طبعها جافي شوف الصيدة خلت شعري فيها قوافي أنا الخلاني دور لي نار قلبي مطافي يا وسيلة الخلاني دور لي نار قلبي مطافي أبدا ما بتفكر لحظة في إنصافي أبدا ما بتفكر لحظة في إنصافي أبدا يا أخي الدفاع المدني تعالوا سريع زلده والله يا محروق مرة واحدة الله يلفونا بيونا رح الله يلفونا يا أخي صيد الصي صلايتنا عصافيتني يزيناها العيون الواسعة بيني وبين أرض مفيفة لا تنشاس عضافر القلب وكاوي ضلوعي للروح ناسعة الله يا أخي ليك التحية والله يا ود المصطفى حبابك مليون حبابك أنت والله العظيم حبابك مليون جديات القفرا بخلاهن ونجعا زادا وجعبي نجوعهن وجعا عنس فطايم الريل الحديثهن سمعا سوى الرحيح اللي بعد عشوك فصدا ضغسات سوى سوات وهلكن بالفل والفليريا البشار عبكا طوهطا قلبي وفي دماي سلكا وشوش ضاوي السبعتين وزاد اللمعا فرفاهن نجوم التري السطعا المنجو هالي منادات كبيرهن هرعا حديث همس مثل القمار السجعا شوا قلب شوك تشتشنوا وحرقا علبنوا حريقا ومنه دجا مرقا الخلن عشوك في دماع حاتل غرقا مثل الروح من قلبي مرقا وعرجا توب الوغار كربنوا بيهم كربا مشيهن هوينا موخج ولا سريعا كربا منسولات رحالة عربا وعربا حفظا شرع الله شرحنوا وعربا حفظا شرع الله شرحنه يا سلام وعربا يا سلام يا شكرا جزيلا والله العظيم ود المصطفى ود المصطفى بديت 200 شعر والله بديت بالنصوص لكن البيئه غلبت علي من النصوص كذا عندك شنو والله صغيره كذا نتشه كذا يمكن حاجه مستحضره يممتك شطر الكعبه طفتك ريد ومحبه سعيت لعطفك اجري وهروي الوحلف عريدك ما متحول ونهلت من زمزم هواك الصافي كي لا أنساك ورميت في حبك ثلاث جمرات جمرك شوك تحرقني قدر ما منك أطول والجمرة الثانية بتسمح لي في جمال عينيك في جمال خديك أوصف أول والجمرة الثالثة واقف في باب قلبك في باب ريدك زي متسول وكانت دي شعير الريد الصافي الريد الوافي الريد المعتق وصافي وجيت من حجك شايل طواق الريد سبح وزمزم للعشاق الكمل وزمزم للعشاق الكمل في النصوص انت جميل صراحه جميل اي والله نحب نحييك تحيه كبيره جدا نحيي ناسك اللي دار تحييهم وين ما كانوا وين ما حل بهم المكان طيب التحيه لكل الاخوان والتحيه لكل الاصدقاء والتحيه خاصه للاهل في منطقه ابقوتا في الجزيره في غرية الفكي عبد الماجد منبع الجمال وحيث التربية الصوفية يا سلام والشعر عندنا هناك كده زي محرم كده وسيلة الليلة والله عندنا زي صعب بس. شوية كده وكونك تطلع شاعر دي معناه انت زي ما يقولوا شقيت الهاء لا لا الشعر ما محرم قبيح وقبيح وحسن وحسن بالضبط كده لكن الناس نادين عربنا دين ما بيفهموا لك الكلام لا بيفهموا الكلام ده انت تغني في فلان وفلانة خلاص موضوعك انتهى دي الناس فطريين نحن بنحييهم تحية كبيرة اهلنا ببقوتة وبكل مكان وين ما حلبون وكان بنحييك انت تحيه كبيره او بكره ترابي حي ناسك وحلا تحيه لكل مشاهدي فضائيه تلفزيون السودان وتحيه لك وسيله وعلى تيم الانفاس البوادي المبدع وحقيقه برنامج يعني لاقي رواج ومتابعته كبيره جدا جزيلا والله وتحيه لكل اهلي في قريه ود الترابي داخل السودان وخارج السودان وتحيه لكل متابعي كلمات ابو بكر الترابي وان شاء الله موعودين بالجميل والاجمل ان شاء الله باذن الله تعالى وحبابكم قدر ما تشتهوا وكدي فانا جمله قاعد اقولها كثير كدي دي سمح جدا ان احنا كمان حبابك لا من الحباب يكمل انا قاعد اقول كده وحبابك الف صم والباقي فكه الله يكرمك والله يا اخي احنا بنحييك تحيه كبيره الخير البدوي تحياتك وسيله اهلك بالخير حباب والله حباب الوسيله والله التحيه لك والتحيه للشعراء الجميلين ديل جميل تسلم والتحيه للمشاهد الكريم وين ما كان نعم والتحيه للاخوان في كل مكان يعني اي زول بيعرف الخير يا اخي واهلك بالفعج والفعج حمد الله والفعج البشير جميل جدا نحب نحييهم تحيه كبيره تحيه لله برضه في القلقال يعني هو زول كان قال يوصف يا جماعه الموضوع بطول نحييهم نحن والله تحيه لكن والله تحيه عامه لو بعدنا شويه بنكون احلى
القالة دي برضو عندنا فيها كان دخل بعدين تبحثوا بعدين والله القالة والفعج والفعج المشير والفعج حمد الله يعني النزل ما قلت لك كان قلنا نوصف الموضوع بطول اي نعم نحن بنحييك تحية كبيرة جدا بنحيي أهلك وبنوصل تحيات أخونا حبشي محمد أحمد حبشي وتجمع غرى المهيدات برفاعة والبطانة وتنبول وبنحيي أهلنا الطيبين وين ما كانوا وين ما حل بهم المكان أنا داير أحيي ناس أبت نفسهم إلا أن يحضروا برنامج أنفاس البوادي خلف الكواليس الناس دي يا جماعة جونا من مسافات بعيدة جدا عشان يحضروا بنحييكم تحية كبيرة أهلنا الطيبين أهلنا السمحين أهلنا الزينين حنسأل الخير يغني لنا شنو ونوادعكم الله يبعد من جوج لوداع لوداع ايوه ارجوك لا تقول الوداع كلمات اخونا نصر الدين الان هو في قطر طبعا ربنا ان شاء الله يرد غربته واخونا برضه صالح بشير الكناني بنحييهم والله محمد منعش بنحييهم كلهم وكثير يا جماعه انا كان قلت الحانك انت الحاني طبعا يا اخي الله خليك نحن بنحييك ارجوك لا تقول الوداع عبد الحميد ارجوك يا زوري وبنحيي اسامه جبر الدار بالكنغو كمان اهلنا الطيبين اهلنا السمحين اهلنا الزينين جيناكم وماشيين منكم ولحد ما نلقاكم في حلقه جديده عنجيكم ان شاء الله وقعدوا عافية
السما عالم بحالي وبيكفي وسيله لا تقول للوداع وسيله لا تقول للوداع ابوك لا تقول للوداع واضرب حق البشر وخلي دمعك يوم لا تقول لا